لو نفسكم في حاجة حلوة وسريعة النهاردة هنعمل تشورز اسباني بطريقة سهلة وبسيطة والطعم خطير. هنجيب بقى طاسة فيها كوباية مية، معلقتين من الزبدة، هنبدأ نسيحهم، معلقتين من السكر، معلقة من الملح، وهنحط عليهم كوباية من الدقيق. هنقلب بقى المكونات دي على نار هادية لحد ما الدقيق يختفي ويبقى القوام ناعم وأملس تماما بالشكل ده. قوامها بيبقى ناعم كده بالشكل ده. هحطهم بقى في بولة واسيبها تبرد تماما خالص. هفردها كده من الجوانب لحد ما تبرد تماما. هحط عليها بيضاية ومعلقة من الفانيليا. استخدمي بقى المضرب الكهربائي، الويسك، الاسباتولا، اي حاجة متوفرة عندك. هي خدت مني 3 بيضات بالظبط، وفي كل بيضاية كنت بحط معلقة صغيرة من الفانيليا عشان زفرت البيض، وعايزة القوام يبقى ناعم وكريمي بالشكل ده. استخدمت التيب ده، الشكل اللي هو ده او المشرشر، اي نوع انت تحبيه، كيس حلواني بقى. وحطي بقى التيب وحطي العجينة، حط معلقة من السكر، معلقة من القرفة، وابدأي. ده الكفر اللي احنا هنحطه، ورق زبدة، وشكليها كده زيت غزير ويكون دافي، يعني يكون سخن ما يبقاش مولع، يبقى درجة حرارة 160 كده. وانزلي عليها كده بورق الزبدة، هتلاقي ورقة الزبدة اتشالت بكل سهولة. او تقدري تستغني عن ورقة الزبدة وتقصيها بالمقص كأنك بتعملي بلح الشام بالظبط. هتحطيها بقى في السكر والقرفة. عايزة اقول لكم ريحتها خطيرة، مقرمشة كده قرمشة خفيفة من بره وطرية من جوه تجنن. بتتقدم بقى مع صوص شوكولاتة خطير. قدميها كده. ولو عجبك الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا. بحبكم جدا. اشوفكم في وصفات جاية كتير مع هبة ابراهيم.